السلام عليكم متتبعين شان نادية برادة، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم عندي غنقدم لكم ان شاء الله ثلاثة ديال المسائل في المطبخ اللي كنحتاجوها واللي نبغيوها تكون عندنا في المطبخ ديالنا. الطريقة ديال كيفاش كنديروا الحامض مسير. اول حاجة انا لقيت واحد الطريقة يعني سريعة، اللي بغى زعما كان يبغي يحضر الحامض مرقد في الدار، يعني في ظرف وجيز. دونك كناخد بحال دابا كيلو عندي ديال الحامض، تنجيبو تنغسلو مزيان تنمسحو وتنقطعو على 4 ديال الطراف وتنديروه في الكونجيلاتور تيجمد مزيان وتنخرجو. وكناخد واحد القرعه يعني محكمه الغلق، يعني تتكون بحال هذه اللي تتشوفوا فيها هنايا عندي في سميتو. دونك كندير واحد جوج حامضات مقطعين بحال هكا اللي كيكونوا ديجا في هذا في الكونجيلاتور اللي جبدنا، وكنديروا عليهم واحد جوج معلقات كبار ديال الملحه كيف كتشوفوا عندي هنا في التصوير. ونعاود ثاني كنديروا جوج حامضات هكذاك من فوق، هادو واحد جوج ضريسات ديال الثومه اختياريين هادو اللي بغا يديرهم. وكنتسناو حتى يدي كونجلا داك الحامض ما كيبقاش يعني جامد. وعاوتاني كنزيدو فوق منه يعني كيطلق الماء ديالو كيندمج مع داك الملحه اللي درنا في ظرف يعني واحد يومين هكذاك تيكون واجد عندنا. ولكن ضروري ما يكون في مثل هاد الزجاجه هذه محكمه الغلق هكا، باش ما تيدخلوا لا برد لا والو. ودائما ملي تنبغيو ما نشوفوه هذا خصنا يكون نشوفوه بمعلقه تكون يابسه، يعني ما فيها لا يدام لا حتى شي حاجه، يعني نقيه. دونك هانتوما شفتوا من بعد واحد الوقت ديال على ما هذا كيفاش يومين تيوجد لي. هانتوما شفتوا كيفاش كنبقى فوق ما تيهبط داك الحامض الاولاني ديت كنزيد عليه واحد اخر، ما كندير معاه لا زيت لا والو، غير هو دابا ملي يهبط داك الماء اللي كيكون فيه تيولي. هانتوما شفتوا نزيد ندخل داك الماء. هانتوما شفتوا كيفاش يومين 3 ايام كيكون واجد عندنا. غير هي داك الحامض خصو يكون مغطوس في داك الماء ديالو باش ما كيخسرناش، وتيكون في هاد القاعي هكا. هانتوما شفتوا كنحتاجوه كنديروه بزاف نديروه بسطيله هكا ديال الحوت اللي كنديروه تنديروه مع الحوت اللي كنكونوا غنطيبو في الدار، يعني تحتاج عندنا تحتاجوه بزاف. هانتوما شفتوا. دونك فوالا المرحله الثانيه غنقدم لكم فيها الفلفله التحميره كيف كنقولوا حنا الفلفله الحمراء. انا ما تنشريهاش مطحونه هكذاك، ما تنعرفش الواحد ما تيعرفش شنو كيفاش واش غنحط طحنينه بكل شيء ديالها واش. دونك خص الانسان ياكل شي حاجه يكون كيعرف راسو شنو تياكل. دونك تناخذ واحد طورشون ديال الحياتي هكا بيض متزق في الماء وكنمسحوها وحيده بوحيده، وكان نزولوا لها هاد الزريعه ديالها والمسائل ديالو، كنقلبوها من الداخل نشوفوها واش مزيانه ولا لا، واش فيها شي حاجه خصها تكون نقيه من الداخل. دونك كنصوبو وحده بوحده، ومن بعد كندخل نسخن الفران غير واحد شي شويه باش ما كتكونش باش ما تتبقاش لاويه، خصها تكون شويه واقفه، ولكن غير دغيا دغيا لان فهمتي ما خصهاش يتحمر بزاف ولا غير تسخن غير تصهد. دونك هانتوما شفتوا كيفاش كنزولها الزريعه ديالها ونقلبها من الداخل واش مزيانه ولا لا. صافي وكندخلها الفران واحد غير تنكون مجهداه، يعني سخنته ديجا من قبل. دونك باش كتطحن دغيا، يعني ملي كندخلوها الفران تصهد هكذا، ملي تنخرجوها نبغيو نطحنوها كطحن دغيا. دونك كنبقاو حتى كنكملوا هاد الفلفله ديالنا كلها، وبحال اللي قلنا وندخلوها من بعد الفران. صافي وكناخذوا يعني شي طحانه عندنا كهربائيه ولا بمغاز ولا كل واحد اللي المسائل اللي عنده في الدار متوفره. هانتوما شفتوا كيفاش
يعني وحده بوحده فيها الخدمه شي شويه، ولكن المهم تعرف راسك كتاكل حاجه مزيانه. دونك هانتوما حضروا، لان هانتوما لقيت انا وحده كيفاش دايره من الداخل. شتي كتكون بعض المرات تلقى فيها شي وحدات، انا لقيت غير وحده هكا. ما كتكونش يعني كتكون ما صالحاش كنسيبوها. دونك تنبداو دابا خرجتها من الفران، حمرتها ماشي حمرتها غير صهرتها شي شويه، وكنبدا نطحن فيها شويه بشويه وتتكون واجده عندي. كنخدمها في يعني في الاكلات اللي كيحتاجوا هاد الفلفله الحمراء هكذا، التحميره اللي كنقولها التحميره حنايا المغربيه ديالنا. دونك كما نتوما شفتوا كنبقى حتى كتعمر لي هذيك باش كيتطحن مزيان. خصها تكون مطحونه مزيان، ما كتبقاش كبيره هكا. فوالا تاخذ لي واحد شي شويه ديال الوقت مي. وهذه ملي كنطحن حكا رابعه انا خديت واحد 250 غرام. يعني كتاخذ لك واحد الوقت على حساب الاشخاص اللي كاينين في الدار، واش كتستخدمها بزاف ولا شويه ولا. فوالا هانتوما شفتوا كيفاش ملي كتوجد كيف كتولي ملي كطحنها. هانتوما شفتوا. دونك ملي كتدخلها الفران يعني ما كتبقاش فزكه بحال هكا ملي كتمسحها وداكشي. دونك خصها تكون يابسه. دونك كندوز دابا المرحله ديال ان شاء الله غنقدم لكم البقوله، يعني الطريقه ديال الطهي ديالها. آه، كناخد انا خديت دابا هنا 3 ضرباتي ديال البقوله، وجوج رباطي المعدنوس، وجوج رباطي القزبور. انا كنطيبها بواحد الطريقه، كاين اللي كيسلق البقوله، لا انا كنبخرها. دونك ها نتوما شفتوا كيفاش نصوب هذا. ما كنديرش هذوك العواد بزاف، كندير غير القياس. كنسبقت بالمعدنوس والقزبر قديتهم هكاك ربطه ربطه حتى كنستفهم، عاد كنبدا نقطعهم من بعد. من بعد بطبيعه الحال بعد ما كنكونوا غسلناها زعما مسحناها وداكشي، حتى كنغسلوها ما كيكونش فيها التراب، ما كيكونش فيها داكشي ضروري، يعني مساله مفروغ منها. دونك وتنيبسوها. نتوما شفتوا كندير طورشون على شي صينيه عندي ولا شي حاجه، ومن بعد عاد كنبدا كنقطتها باش نبدا نقطعها من بعد. هانتوما شفتوا كاين اللي كيدير فيها العواد بزاف، لا كنقول انا غير القياس، ما نكثروش العواد بزاف. هذه مهمه هاد البقوله، انا كتعجبني لان فهمتي مره الانسان كيدير آه يعني ماشي دائما الدجاج واللحم والحوت وداكشي، هذا كيدير بحال هكا طبيصل ديال هكا شي حاجه بقوليات هكا. دونك هكا كنبقاو حتى كنكملوا داكشي اللي عندنا. ما خديتش انا شي حاجه كثيره، 3 ضربات زعما دغيا دغيا بالخف. نديرو لنا طبيصل هكا ولا جوج طبيصلات متوسطين. فوالا وكنبدا ما كنقطعهمش يعني لا صغار لا كبار، يعني بطريقه نتوما غتشوفوا كيفاش. هادشي بالنسبه للمبتدئات كنديروا، لان كاين اللي ما تيكونش كيدخلوا الكوزينه بزاف. دونك هانتوما شتي ديك العويدات تنقطعوهم شي شويه رقيقين باش ما تيعذبوناش في الطياب. دونك مره في هاد لي فيديو ديالي تنحاول يعني وسط لي كندير يعني فيديوهات يعني كبار فيهم دي بلا لي كبار وداكشي، ومره تنخص تنبغي نقدم يعني دي بلا كيكونوا غير يعني تيجونا مع لي بلا الكبار اللي تندوروهم في طبيله هكا، بحال بقوله، بحال الفول المشرمل، بحال الكبده مشرمله، بحال يعني كاينين شي حوايج اللي كنديروهم ماشي تيكون يعني البلا الرئيسي. هانتوما شفتوا كيفاش. دونك كناخد واحد الكسكاس تنفورها، يعني كل واحد كياخد الطنجره اللي عنده كنفورها مع شويه ديال الثومه
واحد نص راس ديال الثومه، بحال دابا 3 القباطي درت نص راس ديال الثومه فورتو معاها. دونك كنزولو القشره بحال هكذا وتنديرو في الطنجره اللي غادي نطيب فيها. من بعد هانتوما نص راس ديال الثومه هكا كبار، تنزولهم داك القشره ديالهم وتنديرهم في الطنجره اللي غادي نطيب فيها. خصها تكون طنجره يعني تقيقله بحال هكا باش ما تتلصق لكمش هذيك البقوله في القاع ديال هذا، تكون شي طنجره كوكوط ولا طنجره صغيره. كناخذ واحد نص كاس ديال الزيت البلديه العود، زيت العود، واحد جهد معلقه ونص صغيره ديال الفلفله اللي صوبنا هانتوما شفتوا. دونك يعني تديرها وانت مطمئن كطيب بها وانت مطمئن تتعرف راسك شنو تاكل وداكشي. دونك من بعد كنديروا شويه ديال الفلفله الحاره سودانيه، واحد نص على حسب الذوق ديال كل واحد، نص معلقه صغيره هكاك. دونك ناخذ واحد المعلقه ديال الملحه، ملعقه صغيره هكا. فوالا كنشعل العافيه ديالي وتن تن تنحرك داك المكونات كلهم اللي في الطنجره وداك الثومه، تنحاول باش ما تبقاش لي صحيحه بحال هكاك. فوالا هانتوما ديك الثومه تنحاول نكرازيها يعني باش نخلط المكونات كلهم، عاد كنكب عليهم داك البقوله وداك المعدنوس، حيت خلطتهم بقوله ومعدنوس كلهم اللي بخرت. عاد كنديرهم فوق هاد المكونات هادي وعاد كنحمرها شي شويه باش تشرب هذاك الشيء. فوالا يعني مكونات بسيطه جدا. دونك كناخدو داك البقوله ديالنا تنغميوها على داك الطنجره هادي. بقاو عندي واحد جوج طريفات ديال الثومه اللي باقي ما زولتلهمش قشره ديالها، نحاول نزولهم ونعاود نزول القشره ديالهم نديرها في الطنجره هكا صافي. وكنخلط جميع المكونات هكاك في داك الطنجره واحد جهد واحد هكاك 5 دقائق حتى 10 دقائق كيشربوا. تنزول داك الثومه اللي بقات لي دازت مع نزولها القشره ديالها. يعني المكونات كلهم اللي في هذه البقوله كلهم يعني فيهم ناخذ واحد نص حامضه هكذا وتنديرها في الاخير حتى كنبغي ننزلها، كندير فيها داك النص حامضه هكذاك وصافي تتصير 10 دقائق تتكون واجده يعني. صافي وجدات لنا. دونك كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الشيء، البقوله وهذا الشيء اللي قدمتكم اليوم. ان شاء الله بالصحه والعافيه وباش ما تمنيتو. كنتمنىكم تدعموني باللايك وكنشكركم على التشجيعات ديالكم وعلى التعليقات ديالكم الجيده. نتمنى نكون عن حسن الظن ديالكم. هانتوما بصحه والعافيه مع خبيز ديال الزرع غزال والحامض اللي بغى يزيد الحامض من بعد. ان شاء الله الى الحلقه المقبله.